من نصيحة بعد لا حد يروح لاربيل، لا سياحة ولا تونس. شوفوا هاي الكارثة صايرة بالعراق اليوم، السواح جاي يروحون يتونسون، شوفوا صار وياهم اليوم. خلونا احنا وياكم نشوف الفيديو هذا. والله صدق تحجون تكذبون عمو، وين احنا وين؟ اذا باربيل وهيك ام الامن والامان، شوف الوضعية شلون صايرة خربانة. عمي دير بالكم بعد لا حد يروح، نصيحة زين ما تكتلت هاي العالم. شاركونا الفيديو اصدقائكم حتى الكل بعد لا حد يروح، نصيحة هذا المشروب غير صالح للاطفال. عمي بس كل هذا ما يخوفنا، اذا طقيت لك قطيه من مشروب منصور سامي راح هذول كلهم دول تسحلهم ادبسزيه. هم سنات يعني انزل لهم قتلوهم، ايش بيكم خايفين من عندهم؟ ثلاثة مخربطين جرابيه.